السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنبتدي أول حصة أو أول سيشن في كورس التأسيس الخاص بالجرامر والفونكس، والنهاردة هناخد sounds of letters أصوات الحروف، والكورس ده هيكون معمول من البداية. هناخد النهاردة أصوات الحروف. عندي A A B B ناخد بالنا ان البي دي ما بيطلعش منها هوا. ب سي ك دي د اي اف جي ج اتش ه اي جي كي ك او ام ان او بي والبي دي بيطلع منها هوا. كيو كوا ار اس تي ت يو في دبليو و اكس واي ذ دي كده اصوات الحروف من الاي للذي. وده كان اول سيشن عندنا في الفونكس. تابعونا، هنبتدي من الصفر، وتابعونا لسه هنبتدي برضو الجرامر من الصفر. لو عجبكم الفيديو يا ريت تعملوا شير ولايك وتعملوا سبسكرايب للقناه. كان معاكم تيتشر هالة محمود، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.